أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اتحرك اتحرك يا حاج، اتحرك يا شيخ. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يلا يا شيخ، مشي يا زاهر، مشي يا زاهر.